la société au non collectif. Alors بالنسبة لا société au non collectif هي الشكل ديال لي sociétés الأكثر انتشارا والأكثر شيوعا ما بين لي sociétés دي بيرسون. هاد النوع ولا هاد الشكل ديال لي sociétés كيجمع جميع المواصفات اللي سبق لينا وذكرناهم في لي sociétés دي بيرسون. زيادة على هذا أنه في les sociétés au non collectif les associés ont tous la qualité du commerçant. كما شفنا في الدرس ديال شرح المصطلحات ان كوميرسون هو اي شخص كيزاول احد الانشطه اللي انيميري في الارتيكل 6 و 7 دو كود دو كوميرس. يعني اي واحد كيزاول شي نشاط اللي كاين ما بين الانشطه اللي انيميري بار الارتيكل 6 و 7 دو كود دو كوميرس كتعتبر تاجر. هاد لا سوسيتي او نون كوليكتيف الشركاء اللي كيكونوها هم فقط تجار. اي واحد ما عندوش الكاليتي ديال التاجر ما يمكنش يدخل معنا كوم اسوسيي في لا سوسيتي او نون كوليكتيف. زيادة على هذا بأنه هاد لي زاسوسيي ils sont responsables indéfiniment et solidairement aux dettes de la société. يعني بأنه فاش كيكونوا عندنا دي ديت ديال لا سوسيتي ils sont responsables indéfiniment. شنو كتعني indéfiniment؟ هي بأن المسؤولية غير محدودة. يعني إلا كان شي واحد كيتسنى وعطيناه الفلوس اللي كاينين في الشركة كاملين وما كفاوش ياخذوا لينا حتى داكشي بيرسونيل ديالنا وغادي يعطيوه لهاد السيد اللي كيتسنى. اي سوليدارمون يعني بانه غياخذوا لي انا كلشي كوم اسوسيي وغياخذوا حتى ولا ما كفاش هادشي غيزيدوا ياخذوا حتى لاسوسيي الاخر. يعني حنا كاملين متحدين. يعني هل هذيك القضيه اللي كيقولوا الواحد للكل والكل للواحد تماما هي هاد القضيه ديال الانديفينيمون. يا اما نمشيو فيها كاملين يا اما راحنا رابحين كاملين. الوغ الحاجه الثانيه من بعد ما قلنا بانهم تجار ومسؤوليه غير محدوده هو بانه الشخص مهم بزاف في اتخاذ القرارات. يعني بانه حتى واحد ما عنده الحق يخرج من لا سوسيتي الا بالموافقه ديال الجميع واي واحد ما عنده الحق يبيع لي باغ ديالو الا بالموافقه ديال الجميع. هاد النوع ديال لي سوسيتي كيتشكل حتى كيكون عندنا او موان جوج ديال الشركاء. يعني لو مينيموم باش نصايب ان سوسيتي اون نون كوليكتيف خاصو يكون عندي جوج ديال الشركاء. هاد جوج ديال الشركاء كو سو سوا دي بيرسون فيزيك ولا دي بيرسون مورال. يعني اشخاص ولا مؤسسات ما كيهمش. مهم هو بانه خاص يكون عندنا جوج ديال الشركاء. لي زابور ديال هاد الناس هادو يعني داكشي اللي كيجيبوه لينا كيكون اللي مقبول في لي سوسيتي او نون كوليكتيف هما لي زابور اون ناتور. يعني فاش في التاسيس ديال الشركه يقدروا يجيبوا لي بيان يجيب مثلا يعطي طوموبيلتو للشركه يعطي الدار للشركه اتسيتيرا. ولا لي زابور اون نيميرير يعني كيجيب الفلوس كيدخل براس المال اللي هو الفلوس. باغ كونطخ لي زابور اون اندستري يعني فقط شي واحد كيدخل بالمعارف ديالو ما مقبولش في هذا النوع ديال الشركات. هادو كانوا لي كونديسيون دو فون pour créer une société au non collectif. يعني هادشي اللي خاصو يكون خصنا نكونوا عارفينه الا بغينا نكريو une société au non collectif. alors بالنسبه لدابا لي كونديسيون دو فورم لي كونديسيون دو فورم لا société au non collectif خاصها تكون عندها une dénomination sociale يكون عندها سميه auquel كنزيدو l'abréviation ديال SNC société au non collectif. الحاجه الثانيه هو بانه في لي ستاتيو ديال لا société au non collectif on précise un ensemble des informations اللي كنقولوا بان لا سوسيتي سي اون سوسيتي او نون كوليكتيف. كنحطوا فين كاين لو سياج فين كاين شنو هو لوبجي ديال لا سوسيتي المونطون دي كابيتو شحال المونطون دي زابور. هادشي كامل سي سون دي كونديسيون دو فورم بور كريي اون سوسيتي او نون كوليكتيف. هادشي غنشوفوه بلوس اون ديتاي في الفقره ديال كومون كريي اون سوسيتي. الوغ من بعد ما شفنا لي كونديسيون دو فون ولي كونديسيون دو فورم دابا غادي نشوفوا الحاجه الثالثه اللي هي لا بوبليسيتي. لي سوسيتي او نون كوليكتيف لازم عليهم الواحد فاش يكون باغي يكري ان سوسيتي او نون كوليكتيف بانه يدير لا بوبليسيتي. شنو هي لا بوبليسيتي؟ هي بانه اول حاجه خاصو يتقيد في لو ريجيستر دو كوميرس. يعني خاصو يكون هذا السيد معروف بانه تاجر واي واحد بغى ياخذ معلومات على الشركه يكفي بانه يمشي لو ريجيستر دو كوميرس ويلقى المعلومات على لا سوسيتي كاملين. الحاجه الثانيه هو بانه فاش كنبغي نكري هاد لا سوسيتي ضروري خاصني ندير اون بوبليكاسيون في البولتان اوفيسيال. يعني كندير الاشهار للشركه ديالي بانها تصيبات في البولتان اوفيسيال وكندير الاشهار في لي زانونس ليغال. متفقين؟ يعني
كنديروا في واحد الجورنال دي زانونس ليغال، يعني واحد الجورنال اللي كيكونوا فيه لي زانونس ليغال. الوغ الحاجه اللي خصكم تعرفوا عاوتاني على لي سوسيتي او نون كوليكتيف هي بانه tous les associés sont des gérants sauf stipulation contraire dans les statuts. دابا الناس اللي مأسسين هاد الشركه، يعني انا هو مول الشركه صايبت واحد لا سوسيتي او نون كوليكتيف، جوج ديال الناس انا وواحد السيد اخر، بجوجنا كنتسماو دي جيرون، بجوجنا مسيرين للشركه سوف ستيبيلاسيون كونترير، يعني الا حددنا في لي ستاتيو اللي هضرنا عليهم في لي كونديسيون دو فورم، في لي ستاتيو قلنا ها هو شكون هو لو جيرون، كيما نقدروا نعينوا واحد لو جيرون من غير هذوك الناس اللي هما لي زاسوسيي، يعني من غير الناس مالين الشركه نقدروا نجيب واحد لا بيرسون اكسترن هي اللي تولي كتجيري لنا لا سوسيتي. بالنسبه لاسومبلي جينيرال في لا سوسيتي او نون كوليكتيف كيدار او موان اون فوا باغ، يعني على الاقل بانه يدار واحد لاسومبلي جينيرال مره في العام. حاجه اخرى اللي خصكم تعرفوا على لي سوسيتي او نون كوليكتيف هي بانه هاد لا سوسيتي لازم عليها يكون عندها او موان ان كوميسار او كونت، الا كان لو شيفر دافير انويل ديالها فايت 50 مليون ديال الدرهم. الا كنتو باقيين ما كتعرفوش هاد المصطلحات شنو كتعني كوميسار او كونت شنو كتعني ابور، كنصحكم بانه ترجعوا تشوفوا الفيديوهات اللي قبل اللي شرحنا فيهم المصطلحات، عاد تجيو تفرجوا في هاد الفيديو حيت الفيديوهات كيكملوا بعضياتهم. الوغ اخر حاجه في لي سوسيتي او نون كوليكتيف هي بانه في اي وقت تقدر دير اون ترانسفورماسيون دو سوسيتي، يعني هاد لا سوسيتي او نون كوليكتيف ممكن تحول لسوسيتي اخرى الى جمعتي لي كونديسيون ديال الكرياسيون ديال لا سوسيتي الاخرى، يعني ممكن نحولوها من سوسيتي او نون كوليكتيف لواحد لا سوسيتي مثلا ا ريسبونسابيلتي ليميتي ا سوسيتي كذا، بشريطه ان خاصنا نحيدوا هاد لا سوسيتي او نون كوليكتيف ونعاودوها بواحد لو تيب جديد ديال لي سوسيتي اللي هو مثلا لا سوسيتي انونيم. كذلك في حالة الديسوليسيون، يعني امتى هاد لا سوسيتي او نون كوليكتيف كدير ليها ديسباريسيون، يعني بانه كتحيد هاد لا سوسيتي او نون كوليكتيف كتحيد فاش كيكون عندنا ديسوليسيون. ولكن شنو هما هاد الاسباب اللي كيتسببوا لينا في الديسوليسيون ديال لا سوسيتي او نون كوليكتيف؟ اول حاجه هو لو ديسي دو لان دي اسوسيي سوف ستيبيلاسيون كونترير، يعني كما قلنا بانه الشخص مهم وحنايا متضامنين حتى لاخر درجه، يعني فاش كيموت واحد من لي زاسوسيي تقدر تسالي الشركه حيت حنايا متضامنين وكل واحد كيتحمل المسؤوليه والشخص مهم في اتخاذ القرارات، يعني واحد فيهم الا مات تقدر السوسيتي توقف، الا ما كانش شي واحد من ولادو ولا شي واحد من هكا يعوضو، وحتى الا كان واحد من ولادو كيعوض يقدر يعوضو خاص يوافقوا الناس الاخرين كاملين واش يكملوا بالشركه مع ولدو ولا صافي غادي يحبسوا لانه لا سوسيتي ما بقاتش جامعه هذوك لي كريتير اللي اتفقنا عليهم في الاول. الحاجه الثانيه اللي ممكن تسبب في لا ديسوليسيون ديال لا سوسيتي هي بانه دير فايت ولا ليكيداسيون ديال بيان، يعني بان لا سوسيتي صافي خسرات ولا لا سوسيتي وصلات لوبجي ديالها. مثلا كتكونوا عندنا دي سوسيتي كتكرياو كيبغيو مثلا يديروا واحد لاكتيفيتي وابخي فاش كتسالي لاكتيفيتي كيبغيو يحبسوا، ولا فاش كتكون عندنا لانكاباسيتي ولا لانترديكسيون ديكزيرسي اون اكتيفيتي كوميرسيال، كما قلنا بان لا سوسيتي او نون كوليكتيف لازم خاص يكون عندك الكاليتي ديال الكوميرسون، الا تحيدات لك هاد الكاليتي ديال الكوميرسون لا سوسيتي خاصها تحيد لانه واحد الكونديسيون اساسيه في لا سوسيتي او نون كوليكتيف مابقاتش فالابل. حتى لهنا كنكونوا سالينا لا بارتي ديال لا سوسيتي او نون كوليكتيف. ما تنساوش تفرجوا في الفيديوهات اللي جايين اللي غنشوفوا فيهم لي سوسيتي اون كومونديتي سامبل ولي سوسيتي اون بارتيسيباسيون.